السلام عليكم. أنا راح أحكي اليوم عن موضوع هو موضوع شائع جدا، وهو موضوع الكحة المزمنة. موضوع شائع جدا في المجتمع، لأنه إحنا يعني عندنا أمراض كثيرة لها علاقة بالكحة. الكحة هو عارض وليس مرض بحد ذاته. أهم أسباب الكحة بالنسبة لنا هي حساسية الأنف، حساسية الرئتين، أو ارتداد المريء. فإذا كان في أي أعراض من هذه الأمراض نفسها قد يكون هي السبب الرئيسي للكحة. لما نحكي كحة مزمنة احنا نحكي عن كحة تستمر لعدة أسابيع، وغالبا أكثر من 6 أسابيع، وهذه الكحة قد تؤثر على أسلوب الحياة تبعتنا. أحيانا ممكن تكون مزعجة، كل ما يتكلم الواحد بكح، أحيانا بتصحي الواحد من النوم، أحيانا هاي الكحة بتصير يعني طول اليوم متقطعة، بتروح بتيجي الصبح مثلا، بتيجي في الليل، بتأخر نومة الواحد، فالعارض قد يكون مزعج. احنا دائما بنحاول نحل المشكلة. الأشياء اللي بنبحث عنها عادة إذا في حساسية بالأنف، لأنه حساسية الأنف بتؤدي للكحة وبتؤدي لاحتقان مزمن في القصبات الهوائية. قد يكون في مشكلة في القصبات الهوائية بمعنى في تحسس أو حتى أزمة، أو قد يكون في ارتداد مريء مزمن، يعني أعراض هي جاي من المعدة. ارتداد المريء بيؤدي لأنه حموضة المعدة تصل إلى الحلق، والحلق بتهيج، وردة على ذلك بصير كحة مزمنة. إذا لقينا سبب عادة بنعالجه، وبمجرد ما نعالجه بتحسن الأمور. قد يكون الفحوصات بالنسبة لهي الكحة المزمنة أحيانا متعبة ومجهدة قبل ما نحدد وين المشكلة. ولا تستغربوا أنه أحيانا إحنا بنبلش في العلاج قبل ما ندور أصلا على المرض نفسه، قد نعالج أكثر من مشكلة في نفس الوقت، ولحد ما نوصل لأنه إحنا سيطرنا على الكحة بعدين قمنا السبب تماما. طبعا من الأشياء المهمة أيضا نستثني الأمراض الخطيرة لا سمح الله، بعض الأورام، بعض المشاكل المزمنة في الرئتين، بعض الأورام حتى ممكن تيجي في الأنف، مشاكل المعدة المزمنة بنحب نستبعدها. ولكن خلينا نقول الأعراض هي التي تدلنا عادة، وهي اللي بتكون لنا شو الإجراءات اللي احنا لازم نعملها. إذا في كحة مزمنة دائما راجع طبيبك، لأنه احنا ممكن نلاقي سبب وممكن نحل هاي المشكلة وترجع الأمور لطبيعتها إن شاء الله. وبالسلامة دائما.